السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة يوميات جودي. نتمنى حباباتي يكونوا كاع بخير، ونتمنى يكونوا توحشوني كما انا توحشتكم بكل صراحة. اليوم راح ندير لكم فيديو مهم. بما اننا رانا في فصل الشتاء وراه الجو يتبدل بسرعة، راني متأكدة باللي الأغلبية تاعكم راهم ولادكم يعانوا من السعال ولا الزكام. لهذا ننصحكم باش تدخلوا البرتقال ولا الليمون في الوجبات تاع الاطفال تاعكم. مثلا مع العشيه اوليو باش دير لهم قهوه ولا شاي، جو بريفير تعصري له كاس تاع جو يكون تاع برتقال ولا تاع ليمون. من جهه راح يقوي له المناعه، ومن جهه راه يزوده بفيتامين سي. واخواتي احنا كنا جزائريات ونعرفوا باللي كاين الامكانيات تاعها ما تسمح لهاش باش تشري روبو ولا تشري جيتوز، عفوا الله يحسن العون. هاي عصاره كيما هذه تفي بالغرض، عصاره كيما هذه تعصري فيها الجي لوليدك ولا لبنتك ولا لنفسك ولا لزوجك. بزاف عليك عصاره كيما هذه تعصري بها. المهم النتيجه، ماشي شرط نقعدوا نزوخوا على بعضنا ونحط لك الروبو ونحط لك الميكسور ونحط لك الجيتوز ونقول لك هاكي ديري. لا اخواتي، ما كاش كيما التواضع. التواضع سر الجمال. وراح نعطيك حاجه واحده اخرى. اللي راها ولدها يعاني من السعال ننصحها بزيت الزيتون، ما كاش كيما زيت الزيتون. والنوغا اللي هي حلوه الترك راها غنيه عن التعريف، كاع نعرفوها، هذه كبرنا بها حلوه الترك. هذه ديريها مع كميه من زيت الزيتون وخلطي جيدا بهذا الشكل. راح تتحصلي على هذا الخليط كما راكي تشوفي. راح نحاول نوريه لك هكا. صدقيني راح تدعي لي ربي تعطيه له في الصباح قبل تناول وجبه الافطار، وفي منتصف النهار بعد الغداء، وفي الليل كي يبغي يرقد ويتعشى. بون ما لازمش يشرب موراه الماء. حوالي 3 أيام راح يتهنى نهائيا من السعال، لان السعال الا فات واحد المرحله وقوى فيه ولا يجي فيه ويخنقه، في ديك المرحله راح تروحي لي زونتيبيوتيك اللي هي المضادات الحيويه اللي احنا في غنى عنها. المضادات الحيويه تعالجه من جهه وتخلي الذات تاعه ضعيفه من جهه اخرى. لهذا ما لازمش تعتمدي على الادويه. من الاحسن الاشياء الطبيعيه احسن حل في البدايه. راني ناكد لك نقول لك اختي في البدايه. نتمنى كنت خفيفه على قلوبكم في هذا الفيديو، ونسلم كاع على حباباتي من هذا المنبر، ونتاسف منهم كثيرا لاني راني شويه جبت روحي على اليوتيوب. راه عندي انشغالات اخرى راح نقولها لكم في الايام القادمه. ما بقى لي غير نقول لكم الى الفيديو المقبل باذن الله.